وليدي كي كان خارج ب3 ايام عنقني وتصور معايا. مسكين. وقال لي يا ماما، قال لي هذه الدنيا كاش ما يصير تحوسي عليا يا ربي. قال لي تحوسي عليا. قلت له سيدي عبد واش كاين؟ قال لي هادو زوج كلمات. قال لي ماما هذه الدنيا، وسلم عليا وتصور وقال لي سامحيني ماما، ماما سامحيني، وعنقني. عظم الله اجرك مدام. ونفس المعلومات، هو كان مع راجل في Free Fire. لعبة Free Fire. انا وليدي ما عندوش مشاكل معاهم الجيران، وزيد سقسيهم دور وزيد سقسي الجيران كاع يعرفوا عنده à part هذه اللعبة، هكا يلعب قدام باب الجيران. اني حابة شكون اللي قتل وليدي ونحاسبه ونحاسبه، انا دم وليدي ما يروحش. اللي يعيط له واللي على بالهم كيف قيدوا وليدي وخرجوه، نحب كلش يجيني بالتفاصيل. مهما ندفن وليدي بصح تبقى لي حرقة حتى نعرف وليدي.